هي السلام عليكم. السلام ورحمة الله. صح أسامة، انهم يدوروا ولا أنا في بالله؟ بسم الله ما شاء الله، بسم الله على بركة الله. أهلا وسهلا ومرحبا بكم عند تاج ميناج في بلعلة توال الجامع فاطمة الزهراء en face حفافة الصيد. سلام خويا، جبت لي فانوس عايشك جاوبني. والخيل الابيض تحوسي والله جبنا منهم وخلاص، راني دومونديت quantité كبيرة هاي توجد، دوك نروح ليه بالك غدوه الصباح تكون باذن الله. بسم الله. جبنا لكم les verres ballon في الانيق في الشباب، qualité ما شاء الله، روعه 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 روعه. دايرين 440,000 6. زيد des services à table، عندنا هذا 32 pièces مع هادو les soucoupes الصغار هادو، qualité ما شاء الله، مع la soupière مع les plats تاوعو. الوردة la rose، جبنا لكم هذا 32 pièces، هذا اللي يجي فيه سفيفة dorée في ال carré atlantique، فيه 32 pièces ثاني معاه la soupière تاعو، هاو disponible. عندنا هذا 26 pièces، روح لونيس روح. جبنا لكم هذا 56. تحياتنا عبود، dédicace ليك، تهلا في السومه والبضاعه بري. هذا 56 معاه service à café، هذا complet. اصبر ما تطلعهمش، اصبر هبط قبل، اصبر ندير نعسو لهم les modèles اللي عندنا. عندنا هذا 26. الاسعار لا ينصح به بسماعهم. هذا مداير 2,800,000. خاوتي مانيش انا دايرين ندير في les prix باه نتفاهم، انا ثاني نشري كيما راكم تشريو نتوما، بعد ما يقول لي وغالي ولاه مانيش انا اللي راني ندخل فيه ولا انا اللي راني نجيب فيه. نقول لكم على السومه بدون تعليقات. هذا 2,800,000، 56 pièces. هذا مداير 980، 26 pièces. هذا مداير 1,080,000، 26 pièces ثاني. هكذا قلت 32. جيب لي الورقة اللي هي ما غنسيتها. وعندنا هذاك les Minarc 920 25 pièces، عندنا les Minarc 32 pièces. دوك اختي نقول لك ندور لك السومه تاع باديلا. les tables gigogne 3 ب550. مرميطه باديلا ها في الخشينه. راهي مدايره 200، 230، 250، 290، 18، 20، 24، وكبيرة خلاص 26. الطواوي المقالي راهم كاينين 150، 170، 190، 210. هذه راهي مدايرة 200,000. Les couleurs راهم داخلو، les couleurs اللي كانوا يحوسوا على الكحلة راهي جات الكحلة. هذه هي quantité الاخرى بانت فاهم. هذا واش بقى للسيد. هذو الغلايات 54,000 راهم solde، فيها من الصغيرة للكبيرة. هذه ال doré 165,000، تجي مقسومة. هذه ما يتطيب ما تسربي فيها. 165. موش في ال bon هذاك، راني كاتبهم في ورقة برك. اما اللاور خلي دوك نجي ليها. خلي جبنا لكم هذا لهنا ديري les sauces، ولا هنا تحطي طاكوس تاعك، بيتزا، كوكا، ولا عفسه حميس، ولا هنا ديري هريسه. 38. القلوبه هادو داير 25، 30، كبير 55. Trois modèles. Service 26 pièces. هذاك تاع الريشه داير 1400، هذا داير 1400. راهي القطوار طرحتوها. هذا مداير 1400، هذا 2,800,000 وهذا مداير 1900، 32 pièces. هذا والله مش فيه تاليه سهل، هاك رجع ليها. ها هو زيد عندنا شوية article. طبق تاع الخبز هذا راهم داير ب60,000، فيه carré فيه rond. عندنا هذا ثاني ب60,000، عندنا هذا ب75، فيه l'ovale فيه ال carré. هذو شتوهم تاع الحلفة ثاني شتوهم. دخلنا هذا طبق تاع الخبز، عندنا les modèles الكل. carafe هذه ثاني مشات ما شاء الله، زدنا جبنا منها اليوم، راهي غير ب10,000، وكبيرة ب15,000. جبناكم شي plat four راهي انا نروح هدر شويه، دخت ولا غير دخت. خليك نكمل. Les plats four عندنا من الصغار للكبار، ovale، carré، tartelette، cake، les modèles الكل كاينين. بوركام، ترك، عندنا الفرنسي، عندنا les modèles الكل. جبناكم هذا راهو داير 100,000، يعني حجم كبير، سيراميك. ال saladière 90، كبيرة 110، تدخل لل four. Les bols اختي مانيش قادر نجيبهم، راهم وصلوا عادو يديروا ب30,000 و35,000 جملة، ما عنديش كيف نجيبهم. Les plats four ما شاء الله عندنا les modèles الكل، سيراميك، في ال blanc، في transparent، ovale، carré، cake، rond. ها كاين هذا يجي carré ومحرش، كاين كبير ب80,000. عندنا ليك السوام الكل، عندنا ب40,000، ب60,000، 50,000، 75، 65. أرواح الزادي من أربعة يوكلو ويطيشو. بلاطو المزية ثاني عاود دخلنا. هذه تاع كاطو، راهم les moules فيها pistolet تاع كاطو. هذا الكبير يعني تاع les tartes لي دور، والصغير ب150. couvre كرسي 200,000، 6 pièces تاع التاي. هاهم خاوتي لي بقاو لنا. هذا واش بقالنا من تاع التاي. منا normalement ما كاينش جديد. اعذرونا على ال live تاع اليوم. هذه 550، بقاو زوج حبات الاخرين، هادو بقاو زوج حبات برك ريال تاع les épices. كيسان هما اللي متوفرين. Les coupes glace. المحل exact في العلمة، في بلعلة، والجامع فاطمة الزهراء، en face حفافة صيد. وغدوة بربي ان شاء الله، باذن الله، عندنا service 58 pièces. هذه المقلة باتيلا، كون بديت بالكبيرة، ما تكثرش، تعود تطيح، هاي ثقيلة. جبنا لكم هذو، تحبي ديريهم بلارات، تحبي ديريها بلارة، تحبي ديريها ramequin، تدخل ال four. فيها ال noir، هذه دايرة 3 ب45,000، تدي بالحبة 15,000. وفيها هذه ال jaune، هذه الثاني كيف كيف 15,000. دوني زيد، وش جبنا ثاني؟ وش جبنا؟ جبنا لكم بلاطو هذا ب100,000، انا و solde. فيه ال noir هذا. وين؟ 10,000. وعندنا ال blanc تاعو، وكان عندنا ال noir marbré. ها هاتو هادو تاع les vinaigrettes، راهم كاينين les modèles الكل، زيت وخلو جماعته. هذيك جبنا هذه ثاني مليحة، هاي بال bouchon تاعها، زيت زيتون، surtout زيت زيتون، دايرة 32، حجم كبير. هذه تاع الدقلة، ها راهي متوفرة. وتارق، تحياتي من تساومي، وقيلا جيت، لا جيت وجا معاك الخير. هذا راهو متوفر بلاطو هذا، هذا راهو وقته، هما قليل لي كاين. انا عطاوني عليه فكره وقت، قالوا لي وقته، وني نجيب فيه، وما شاء الله راهو يمشي لنا هي. دوك هذا يديروا فيه تمر في رمضان، تمر، مكسرات، العشوة كذا في السهرات. ها حجم تاعو صغير، ندير 75,000، قد شبر، plateau miroir، حاجة هايلة. راهو ب100,000، ب75,000، ثاني هايل ما شاء الله. هادو الذهبانيين، هادو بلاطو زلابية، ماكارون، قلب اللوز، 35,000. كاين فيه ovale وفيه هذا، هذا ب35,000. تاع الدقلة راهي ب100,000. جبناكم porte-cuillères ثاني، تحبي تعلقيه بال ventouse في ال doré، داير 70,000، حاجة تاع ترك. هذي les vases، l'aquarium 12,000. هذا ثاني جبنا، زدنا دخلنا فيه les couleurs. هذا الشمعة تاع رمضان 10,000. وين قد قد قول لي، ما عرفتش شحال نسوق نعرف وقتي. ها هو الجامع وراه، انا en face ليه منا. ها تلقاي الذهابة واللي يبيع الحجابات تلقايني انا. ها تاج ménage en face للجامع، مش في ال quartier تاع عقبة. cache compteur ب100,000. هذه راهي دخلت ثاني quantité كاينة ما شاء الله، عندنا قريب واحد 100 حبة والله. هاي disponible. طابلية تاع رمضان، هذا واش بقالنا منها اليوم، غدوة تعاود تدخل بإذن الله. هذه ثاني ما بقات منها بزاف، 24، 26، طاوا 14 و 16 برك. ايه واش نقول لكم، مرحبا بكم عندنا، رانا مازلنا كل يوم كاين جديد تاع السلعة. كاين des fois نلحقو نديرو live، des fois ما نلحقوش. كيما اليوم والله ماني قادر ندير live طول، محتم على روحي برك درتوكم باه تشوفوا السلعة جديدة. واش نقول لكم، تبقاو على خير. غدا ان شاء الله كاين بضاعة، كاين لا وفقنا ربي رانا ندير لكم live خير من هذا. تاع ال compteur كاين هي 100 طابلية وشحال 55. ومرحبا بكم عندنا.